بابلو بيكاسو، الرسام الإسباني اللي كان يكره الاستعمار الفرنسي وواقف مع الثورة الجزائرية من نهار بدات. على هادي دار السلسلة تاع أعمال فنية عبر فيها على معاناة المرأة الجزائرية في هذه الحرب، وختمها بلوحة رسمها ليلة وقف إطلاق النار بتاريخ 18 مارس 1962. اللوحة كانت صورة الجميلة بوباشا. فحم على قماش سلكت هاد المجاهدة من الموت ولحقت حكايتها للبعيد. جميلة انزادت في 38 في بولوغين، بنت العاصمة، خلات العزيز عليها على جال حلم اللي جمعها مع خياتها المجاهدات في لفلان الحرية. رفدوا السلاح، القفف، البراوات، داووا المجاهدين ووكلوهم وداروا كل شيء على جال الاستقلال. يضرب للجميلات وش كان راح يصرى في الثورة بلا التضحيات ديالهم، خاصة واحدة منهم اللي حكايتها تخلينا نحسوا بكامل وش جوزوا. في 1960 حبسوها هي وعائلتها وذوقوها المر من العذاب، اغتصاب، رخص وتمرميد. هذا الشي كامل صبرت عليه جميلة، وبالفطنة اللي عندها استعملتها ضد اللي كانوا يعذبوها وكشفتهم في المحكمة وسمعت أنين العذاب ديالها للعالم. الكاتبة الفرنسية سيمون دو بوفوار والمحامية جيزال حليمي تأثروا بالقضية وكونوا لجنة الدفاع على جميلة باش يعاونوها. نشروا نداء في غاليمار، وفي الغلاف ديالو داروا لوحة اللي رسمها لها بابلو بيكاسو. القضية لحقت للعالمية وناضت مظاهرات كبيرة قدام السفارة الفرنسية في طوكيو، واشنطن وبزاف بلدان واحد أخرين باش تدعم قضية جميلة بوباشا. وفي الآخر بعد هذه المجهودات كامل عفوا عليها في اتفاقية إيفيون، وفي جوية 2008 عرضوا اللوحة ديالها في معرض الفن الحديث في الجزائر العاصمة. اليوم قيمة اللوحة لحقت حتى 400 مليون دولار، بصح في قلوبنا قيمتها تبقى بلا حساب. ومنحكي لي على الزمان، الله يرحم الشهداء في رقدة التراب، وانتوما في هاد العواشير ينفتحوا لكم جميع الابواب.